بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. قناة المراعي لتسمين العجول والأبقار الحلاب. حلقة اليوم هنتكلم عن أسباب تأخر الحمل أو العشر عند الأبقار والجاموس. انت كمربي ابقار او مربي جاموس، انت الهدف او الربح بتاعك ان كل سنه او كل سنه وشهرين او كل سنه او كل 15 شهر انت بيجي لك مولود. ده الربح بتاعك السنوي، تمام؟ غير ربح الالبان يعني مشتقات الالبان اللي انت هتعملها. احنا عايزين نحافظ على ربحك ده يزيد مش يقل، تمام؟ لو انت عندك البقرة او الجاموسة تأخرت عملية العشر او عملية الحمل، كده الموسم ضاع. احنا نقدم 5 حلول و5 ملحوظات لنتفادى عملية تأخر الحمل او التعشير. شاهد الحلقة كاملة هتستفيد ان شاء الله. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. قبل ما نبدأ في الحلقة إن شاء الله، رابط بتاع جروب الواتساب وصفحة الفيسبوك موجودين في التعليقات. اللي عاوز يشترك معنا يا ريت تشاهد الحلقة. لو عجبتك أو استفدت بأي شيء ما تنسناش بالإعجاب واترك تعليقك. هنتكلم على السؤال اللي هنجاوب عليه النهاردة في حلقة اليوم: ما هي الحلول المقدمة لعدم تأخر الحمل؟ في ناس بتتأخر مع عملية التعشير في الأبقار والجاموس بالسنة والسنتين والثلاثة. الجاموسة بتبقى كويسة أو البقرة بتبقى كويسة وهو مش عايز يبيعها، تمام؟ أو مش عايز يسمنها ويديها للجزار، عايز لبنها كويس مثلا، خلفتها كويسة، الجاموسة كويسة معاه، فهو مش عايز يقعدها بالسنة والسنتين ويخسر، تمام؟ إيه الحلول اللي إحنا هنقدمها عشان نحل مشكلة تأخر الحمل أو التعشير؟ الموضوع كله بيبدأ في فترة الجفاف، أو الموضوع كله سببه فترة الجفاف. فترة الجفاف دي الفترة اللي هي ما بين الولادة، بعد عملية التغريز، ان انت تغرز البقرة ما فيهاش لبن يعني، لغاية ما تولد، تمام؟ لغاية البقرة ما تنقطع عن انتاج الألبان لغاية ما تولد، هي اسمها فترة الجفاف. لابد ان في 5 اشياء هعملها او متطلبات لازم اوفرها في فتره الراحه او فتره ما قبل الولاده، عشان خاطر اضمن عمليه موسم حليب جيد واضمن عمليه التعشير. اول حاجه تركيبه الاعلاف. لازم تكون عمليه تركيبه الاعلاف في الفتره دي تركيبة مضبوطة، تمام؟ بمعنى تمد الحيوان بالطاقة وبالبروتينات والألياف الكافية، بس ما تخلوهوش تسمن، تمام؟ ما بزودش كمية الأعلاف في الفترة دي غير في آخر 15 يوم قبل الولادة. آخر 15 يوم ما قبل الولادة بزود فيها العلف، وما بعد الولادة ب 15 يوم على حسب البقرة أو الجاموسة هتقدر تولد، وبعد ما تولد تقدر تقاوم عشان تقدر تقوم، تمام؟ يبقى هي الفترة اللي هزود فيها الألبان، يعني تكون تركيبة الأعلاف تركيبة كاملة متكاملة من ألياف وطاقة وبروتين، تمام؟ وإضافة الأعلاف، الإضافات بتاعت الأعلاف يكون عندي إضافات الكالسيوم وإضافات الحموضة ومضاد السموم ومضاد التكتل والفيتامينات والأملاح المعدنية. كل شيء من الإضافات لازم تكون خلطة فيها جميع الإضافات. طب بعد ذلك ايه الخطوه الثانيه؟ عملنا تركيبه اعلاف كويسه وغذينا الابقار والجاموس كويس، ولا هو بيسمن ولا هو جعان، يعني خير الامور الوسط. لو سمن مش هيعشر معايا، ولو جعان مش هتقدر تولد، لو ده ممكن اثناء الولاده تموت مني، تمام؟ خلي بالكم وتراعوا في الفتره دي كويس. تاني حاجه بعمل ايه في العشر الاخير او العشر العالي، يعني من 7 اشهر ولفوق، اخر شهرين ما قبل الولاده، بمنع البرسيم نهائي. ليه؟ ودي اهم خطوه يا جماعه. البرسيم بيمد يوميا الجسم بالكالسيوم، جسم الحيوان تعود انه ياخد الكالسيوم من مصادر خارجيه اللي هو البرسيم. قبل لما تيجي تولد هي ما بتاكلش برسيم، محتاجه كالسيوم.
تلاقي بعض الجاموس او الابقار بيعاني انه مش قادر يقوم، مش قادر يقف، مش قادر على عمليه الولاده، وده كله بسبب نقص الكالسيوم. هتقول لي طب ما هي كانت بتاكل برسيم، كانت بتاكل برسيم، والبرسيم الكالسيوم داخلين لها يوميا، دخيتي هي ما بتاكلش بسبب اللي هي انها بتولد او ما بعد الولاده تعبانه مش قادره تقوم. طب انا ليه همنع البرسيم؟ لما امنع البرسيم قبل الولاده بشهرين في العشر العالي، انا هجبر الحيوان انه ياخد الكالسيوم من العظم، ياخد الكالسيوم من مصادر داخليه مش مصادر خارجيه زي البرسيم. لما يجي يولد هو تعود الحيوان على انه بياخد الكالسيوم من الداخل وليس من الخارج، ودي اهم حاجه خطوه فيه. تمام. بعد كده التقليل في كميات الاكل عشان الحيوان ما يسمنش. ما تسيبش الحيوان ياكل بكميات كبيره، واكون ده في ناس بلاقي ناس بعمل لها خلطات اعلاف، بقول له بتاكل ايه؟ بيقول لي باكل ان البقره يعني نسبه الذره في الخلطه بتاعتها 60%. يا جماعه خلطات التسمين غير خلطات الحلاب، ونبهنا عليها كذا مره، ده شيء وده شيء. خلطات التسمين اذا اكلت للحلاب هيسمن مني، مش هيرضى يعشر خالص، مش هيطلب عشر اصلا. فلازم التغذية أقل من الكميات بحسب هي إنها ولا تسمن مني ولا تجوع. خير الأمور هي الوسط، خير تكون علفة كاملة متكاملة وإضافات الأعلاف فيها. تمام. بعد رابع حاجة وضع الأم، يعني أضع المكان ما قبل الولادة ب20 يوم. لازم أكون أحضر المكان، محضر المكان من تهوية جيدة، إذا كانت في الحرارة في مراوح، إذا كانت في البرد أدفيها. الأرضية أشيل جميع الروث الموجود في الأرض، جميع الروث الموجود في الارض، لان سبب البكتيريا لو سبب بكتيريا او سبب اي مرض بيكون بسبب الروث اللي تحتيه. افرش كش رز، افرش بوس، افرش نشاره، افرش اي شيء عشان امنع عمليه التلوث ما بعد الولاده. تمام. ما بعد الولاده يبقى احضر المكان جيد. بعد كده بندي البقره في وقت الولاده انها يا تولد وحدها. ايه معنى ان اسيب البقرة عشان تولد واحدة؟ ما يقارب ساعة، يعني مع بداية الولادة اسيب البقرة ل 90% من الابقار بيولد واحدة. تمام. اسيب البقرة او الجاموسة تولد واحدة المقارب ساعة كاملة. بعد الساعة ما ولدتش وحدها ابدا في عمليات التدخل. تتدخل ازاي؟ مش اروح ماسك ايدي واروح مدخلها في البقره لا. طب ما ايدي ممكن تكون ملوثه في كيس زي الكيس اللي بيلبس الدكتور، الكيس الواقي، الكيس الباليستيك. اغسل ايدك والبس الكيس الباليستيك وابدا حط ايدك. تمام. وابدا عمليه هي السحب، بس بيكون شخص ذو خبره، مش اي حد يسحبه بس. تمام. يعني اتدخل، بس اتدخل بخبره، اتدخل بنظافه بطهاره، ما اتدخلش اسبب بكتيريا وتلوث بداخل الرحم. احط ايدي اخرب الدنيا جوه، لا، ده انا احط ايدي ما تسرعش في ان انا ادخل ايدي، وفي نفس الوقت ما تسرعش ان ادخل ايدي، وفي نفس الوقت ان ادخلها يكون لابس كيس وكيس كويس ونظيف. يعني تحضر حالك ما قبل الولاده، تحضر حالك وحضر كيسك وحضر الناس اللي هتجيبها وحضر الناس اللي هتقف معاك، يعني الامور تبقى ماشيه بحكمه. طيب بعد ذلك في ايه؟ نبدأ في ال5 ملحوظات. عندي 5 ملحوظات يا جماعة، دول هيساعدوك كتير ان الابقار تطلب العشر معاك وتعشر. اول ملحوظة بنقول ايه؟ متابعة الحيوان من الولادة حتى 21 يوم. من الولادة لغاية 21 يوم في عملية اللي هي عملية النظافة ونزول الدم ونزول الخلاص للمشيمة. يعني الامور اتابع الحيوان، واتابع يوميا، اتابع درجات الحرارة بتاعت الحيوان. ده اقيس درجة الحرارة الساعة 7 الصبح، واقيس الساعة 7 المغرب، واقيسها في وسط النص. اي ارتفاعات حرارة اتصل بالدكتور، اتصل بالدكتور. دي اول ملحوظة. طب تاني ملحوظة، مواعيد التلقيح الصحيحة. في تلقيح طبيعي وتلقيح صناعي. التلقيح الطبيعي ما بعد ان البقرة صرفت اطلق عليها بسرعة، ما تنتظرش لغاية اخر النهار. يعني البقرة صرفت الصبح
الساعة 7، الساعة قرب الساعة 12 بالضبط أو الساعة 11 أكون موديها، الساعة 10 أوديه. تمام، ما استناش لغاية آخر النهار. ده تلقيح لو أنا هطلق عجل. التلقيح الصناعي صرفت الصبح أوديها آخر النهار. دي المواعيد المظبوطة بتاعت التلقيح. فهمناها؟ طيب اللي بعدها عدم تلقيح الأبقار قبل الفحص. ما انا البقره ولدت وتمام التمام، اتصابت بحمى ما خدتش بالي، البقره فيها مشاكل بالداخل، البقره عايزه غسيل، البقره فيها يعني في مشاكل في الرحم، وادي اطلق عليها مره واثنين وثلاثه، واجيب العجل مره وبعدين اجيب العجل والقح في القح واجيب العجل. دي كلها امور خاطئه. تمام يا جماعه؟ انا بعد ما البقرة ولدت عندي ما لقحش عليها او ما طبيعي او صناعي، ما لقحش عليها سواء طبيعي او صناعي الا في حالة واحدة، ان اكون جايب الدكتور فحص البقرة قبل عملية التلقيح عشان اضمن عدم وجود مشاكل. طيب الملحوظة اللي بعدها اعطاء الابقار والجاموس حقنة اسمها الاستروميت. 3 سم بعد الولادة ب 24 ساعة. الحقنة دي بتعمل ايه؟ بتحفز الحيوان وتحفز الببيضة على عملية التعشير، بتحفز الحيوان على عملية التعشير. تمام؟ طب الملحوظة اللي بعدها اضافات الاعلاف. استنضف في عملية او اجيب حاجة نظيفة، اضيف اضافات اعلاف جيدة ذات خامة جيدة. تمام؟ واضيف الاضافات. تمام؟ ليه؟ الاضافات بتساعد، فيها كالسيوم فيها املاح، بتساعد على عمليه التعشير بنسبه كبيره. في ناس ما بتضيفش اضافات اعلاف نهائي، فاضافات الاعلاف بتلعب دور كبير في عمليه التعشير. طيب الملحوظه الاخيره وهي عدم تقديم العيش الناشف للابقار. طب ايه؟ هتقول لي العيش الناشف هيعمل ايه؟ العيش الناشف بيعمل دهون على المبايض. دهون على مبايض بتمنع عملية التعشير. بتمنع عملية التعشير يا جماعة. دي كلها أسباب أو مسببات أو بتمنع عملية إن البقرة أو الجاموسة تطلب عشر، أو إذا طلبت عشر ولقحت ما بيتمش عملية التلقيح. عشان أضمن عملية التلقيح والتعشير، وعشان أضمن إن أنا كل سنة آخذ مولود من وراها وأحقق الربح، لازم تتعب بمعنى إيه؟ تلتزم بكل الشروط اللي أنا قلتها لك. النظافة، درجة الحرارة، السخونية بتدمر موسم الحليب كله معاك. تمام؟ بلاش تدخل ايدك في الحيوان ما قبل الولادة. فترة الراحة اللي هي ما قبل الولادة دي امنع البرسيم نهائي. تمام؟ اقدم اعلاف جيدة، المية تكون جيدة، المكان يكون كويس. يعني مسببات كتيرة قوي، لازم انت تسعى وتتعب عشان تحققها، عشان تحقق ربح. تمام؟ انا اعرف والله في ناس بتقعد الابقار والجاموس بالسنتين ما عشرتش. ده اهدار للمال. يعني انت متخيل انت بتصرف عليها قد ايه؟ خطأ كبير. اهم حاجة قبل ما انسى اني في فترة راحة بتزود عملية الألبان معاكم 50%، اللي هي من الأبقار من بعد الولادة لغاية 90 يوم ما لقحش في الفترة دي خالص. ليه؟ لأن معدل الألبان بيفضل في الزيادة لغاية 90 يوم. فانت لو سبقت بعمليه التعشير كده معدل اللبن ما وصلش اعلى رتم ليه. طب في الجاموس حوالي 120 يوم. تمام؟ دي ما بعد الولاده. تمام؟ يفضل ان انت عمليه التلقيح تبدا من بعدها ب 90 يوم في الابقار و120 يوم في جاموس. تمام؟ يا ريت لو استفدت باي حاجه ما تنسناش بالاعجاب بالفيديو.